بغضب عليك إذا ما بتروح لعند أبوك، سمعان؟ بغضب عليك. خد هالسفرطاس وديه لأبوك وضل معه وخلص. أنا حكيت مع الشاه بندر، مسافرين على اسطنبول مشان نداوي أبوك هنيك. روحة أبي على اسطنبول كلياتها ما لها طعمة يا ستي. أبي مو مرضان، أبي تعبانة نفسيته، ضميره عم يوجعه. أنت عمل مثل ما عم قلك واترك الباقي علي، أنا بعرف شغلي مع أبوك. افتحوا! منو هدول؟ لك افتحوا! لك افتحوا! لك إذا في رجال بلاد الغنم هلا يا أنا بعرف شغلي مع هدول الرجال. الحلو بحق يضل قاعد بالبيت مثل الحمار والزعران رح يكسروا الباب يا ستي. لك شلون بدك تطلع ونحن ما بنعرف مين هدول وشو غرضهم؟ شلون بدك تطلع؟ ببوس ايدك يا ستي خليني اطلع، ببوس ايدك. ولك على دمي ما بتطلع. يا ستي ببوس ايدك خليني اطلع وربي هالزعران اللي ما بيعرفوا حرمة البيوت ولا. ورحمة ابي، ورحمة ابي تحت التراب، ما ببقى غير ب10 من بيت الغنام بدل ابي اللي قتلتوه غدر. يا عبد الحي يا معطل. لك اترك السكينة، قلت لك على دمي ما بتطلع. أنا نمر ابن الدنان واللي ما بيعرفني يسأل عني، أنا اللي راح أبي غدر على إيدكم يا أولاد الخسة والندالة، وإذا في رجال ببيت الغنام هلا يطلع يواجهني. لك افتحوا! لك افتحوا! لك إذا كنتم رجال افتحوا! افتحوا! يا معلم عمر، يا معلم عمر، الحق يا معلم عمر، الحق. شو في لك ماجد؟ الحق يا معلم عمر، وفك بيت عمك من بين ايدين بيت الدنان، ابن القتيل جاي وجايب معه شله من اهليته وجاي ياخذ بتار ابوه وراح يكسروا باب بيت عمك. ورحمة ابي تحت التراب، ما لنا متحركين من هون قبل ما ناخذ بالدار ونخلي الدم للركب، واذا في رجال بيت الغنام يطلع هلا يواجهني. وحرب. لا انت عم تدق على بيت عمي، وبيت عمي من يوم يوم رجال وراياتهم مرفوعه بيارق، وانا رح خلي راياتكم تحت الصرامي. الرجال ما فيكم يورجيني حاله ولا؟ احنا رجال من يوم يومنا ولا؟ قرب لك قرب لك قرب لك قرب لك قرب لك. عمي عمر جاي حاملنا انا هون يا ستي، ولك يا مصر يا مصر. قرب لك ارجع ارجع ارجع. شوفوا لا رأفة بميمتك، انا حبشرك هلا وخليك تولي، بس برحمة الاولياء والصالحين. اذا بتعيدها مرة ثانية رجعك محمل على ظهرك، واذا بتفكر مرة ثانية تأذي حدا من بيت عمي انت ولا حدا من رفقاتك، بيكون عم تحفر قبرك بايدك، فهمت؟ قوم لا قوم قوم، يلا روح ولي، يلا نشوف، يلا. خلصت عمي خلصت، الله يرضى عليك، تكوني ولي ودول تعال دول، لك ما عاش مين يحط عليك ولا نحن عايشينك عمي. الدواء دود يا عمر، الدواء دود.